عندنا عامله بروجكت على البريفالنس، حضرتك عارفاها؟ انا عارفه لان انا عارفه معاهم البريفالنس. احنا واخدين جنوب الوادي، واخدين انا عارفه انا سجلت هو بس احنا واقفين في الفاتي ليفر، ان احنا يعني طبعا حضرتك ذكرتي ان حضرتك بتعملي دايجنوستس بالالترا ساوند. احنا عايزين نزود الفايبروسكان عشان حضرتك عارفه دلوقتي كل البيبرز المنشوره ما بتاخدش في الفاتي ليفر. انا بصي حضرتك دكتوره، هو انا هنتكلم يمكن انا مها دكتوره مها، انتوا معانا في البنكرياس؟ فاتي بنكرياس؟ لا احنا مش مع حضرتك في البنكرياس. هو البنكرياس برضو حضرتك انا بس ليه كومنت على الاوبريتور، برضو هيبقى اوبريتور ديبند عشان اشخص برضو ان انا عندي فاتي بانكرياس، دي بتبقى صعبه شويه. جامعه القاهره هتعملوا الفاتي بانكرياس، معلش انا اسف معلش، هتعملوا الاس فاتي والالترا ساوند. انا بنها ما عنديش، انا بشتغل بالامكانيات المتاحه بتاعتي. حضرتك ما عنديش حتى سونار؟ لا عندنا سونار، انا بتكلم ما عنديش اي او اس، ما عنديش اي او اس. وزي ما قلت لحضرتك لا هو احنا وقفنا في البروجكت ده ان احنا ما عندناش فايبروسكان، احنا عايزين نعمل العيانين فايبروسكان، احنا واخدين بريفرنس على ايجيبت كلها. اقول لحضرتك حاجه، ان في ايكويشنز دلوقتي كنت بقول المحاضره بتاعت الدايجنوز اوف فاتي ليفر، معلش هنتكلم بقى شويه مع دكتور جمال اسمع. في ايكويشنز كتيره قوي احنا مش بنعملها ابلايد، يعني الباتيك ستوز انت دي حاجه سهله قوي، يعني 8 في ال تي على الاس تي الريشيو زائد 2. ما هو لا احنا بس هو الفكره ان السونار اولا لازم يبقى الاوبريتور واحد. ايوه طبعا. وطبعا البريفرنس على الايجيبت. انا هي دكتوره منى هتيجي تعمل حاجه عندكم. بصي على فكره فاحنا نحب ان احنا نشارك مع بعض. انا سجلت البروجكت بتاعي على الترايل، واحنا برضه عملنا على كلينيكال ترايلز. انا لسه بخلص الستبس بتاعت احنا بس اللي واقفين فيه اللي هو الفايبروسكان، هو الفايبروسكان هو اللي واقف. طب خلاص خلاص المحاضره معلش عشان قاعه التلفزيون. تمام مش عايزه خلاص. لا ده محسن نتيجه. لا انت هو قاعد لنا دماغنا نيجي جنبنا بنتوتر. Thyroid and diabetes, Dr. Professor Maha Asem. This is very important and common comorbidities associated with diabetes. شكرا تشير بيرسون دكتوره. انا مبسوطه طبعا ان انا هتكلم النهارده على موضوع الثايرويد ديسفانكشن والدايابيتس ميليتس في الاي اس دي. اول حاجه احنا طبعا كلنا عارفين ان الثايرويد ديسفانكشن والدايابيتس ميليتس دول تو موست اندوكراين ديس اوردرز احنا بنشوفهم. البريفالنس اوف ثايرويد ديسفانكشن انكريز وذ ايج، كل ما الايدج عندي بيزيد كل ما البريفالنس اوف ثايرويد ديسفانكشن بيزيد وهاير اكتر في الومن. البوست هايبوثايروديزم والهايبوثايروديزم ده كان ديفلوب ان سيفير اوفرت سب كلينيكال فورمز. السب كلينيكال فورمز ده بنشوفهم اكتر اللي هم السب كلينيكال هايبوثايروديزم والسب كلينيكال هايبرثايروديزم. السب كلينيكال هايبوثايروديزم اللي هو بقى التي اس اتش بتاعي هاي، لكن الاقي التي 4 والفري تي 4 والفري تي 3 على اللو نورمال. السب كلينيكال هايبرثايروديزم بلاقي التي اس اتش بتاعي لو، لكن بلاقي الفري تي 3 والفري تي 4 على الهاي نورمال رينج. دول ايه اهميتهم؟ السب كلينيكال ثايرويد ديسفانكشن. السب كلينيكال ثايرويد ديسفانكشن دول بيبقوا اسيمتوماتيك وان ريكوجنايزد وان دايجنوزد وفي الاخر ان تريتد may lead to important adverse events. طبعا الدايابيتس ميليتس طبعا ده فريكوينت كونديشن بنشوفه في الجنرال بوبوليشن، وريسنتلي الجلوبال بريفالنس بتاع الدايابيتس تقريبا doubled since 1980 rising from 4.7 to 8.5% in the adult population. يبقى الثايرويد والدايابيتس ميليتس are two closely associated disorders. Studies reported a higher prevalence of thyroid dysfunction in the diabetic patients compared to non-diabetic patients, especially in patients اللي عندهم thyroid peroxidase antibodies positive. هنشوف الكلام دوت بعدين بالتفصيل. طيب لو مسكت الثايرويد ديسفانكشن والتايب 1 دايابيتس، هنعرف ان التايب 1 دايابيتس ده اوتو اميون ديزيز، والتايب 1 دايابيتس برضه ليه اوتو اميون باثوجينيسيتي، يبقى عندهم تقريبا السيم باثوفيسيولوجيكال ميكانيزم. لو لقيت ان عندي اوتو اميون ثايرويد ديسفانكشن تايب 1 ديزيز تايب 1 دايابيتس، ده ممكن يبقى بارت من البولي جلاندولار سيندروم اللي هو تايب 3. الاوتو اميون induced thyroid dysfunction تقريبا بيoccur in 70 to 30% of adults with type 1 diabetes. البيشنت increase يا اما يجي لهم اوتو اميون هايبوثايروديزم اللي هو الهاشيموتو ثايرويدايتس، او يجي لهم هايبرثايروديزم اللي هو جريفز ديزيز. يعني الاوتو اميون هايبوثايروديزم اكتر present in 25% of children with type 1 diabetes. ولقوا ان البيشنتس دول develop الهايبوثايروديزم at an earlier age compared to the general population. طيب ايه الريسك فاكتور لو عندي عيان تايب 1 دايابيتس هيجيله اوتو اميون induced thyroid
ثايرويد ديسفانكشن. لو الفيميل جندر اكتر، لو ان التي بي او بوزيتيفيتي اكتر، لو البيشنت اللي هم عندهم تايب 1 دايابيتس وعندهم بوزيتيف تي بي او انتي بوديز ار 18 تايمز مور لايكلي ان هم يديفلوب ثايرويد ديسفانكشن على مدار 18 years اكتر من البيشنت اللي عندهم تايب 1 دايابيتس وعندهم تي بي او نيجاتيف او duration اوف diabetes. يبقى الريسك فاكتورز يا اما عنده فيميل جندر يا اما عنده تي بي او بوزيتيفيتي يا اما duration اوف diabetes. طبعا كل ما كبرت اللونج duration كل ما يبقى العيان لايبل هو يجيله ثايرويد ديسفانكشن. طيب يبقى simultaneous occurrence of autoimmune induced hypothyroidism and type 1 diabetes هيهمني في ايه؟ ان العيانين اللي هم عندهم type 1 diabetes لو العيان ده جاله autoimmune hypothyroidism العيان ده غالبا هيجيله hypoglycemia. هنقول ليه بالظبط يعني بعد كده. وهيبقى محتاج ان انا هقلل الديكريز انسولين ريكوايرمنتس تحته عشان بيبقى فيه increase insulin sensitivity. طيب ده لو develop hypothyroidism، لو هو العيان ده develop hyperthyroidism type 1 diabetes وجاله autoimmune hyperthyroidism، لو 50% of the cases هيجي لهم glucose intolerance، وده هيهمني في المانجمنت بتاع البيشنت ده. طيب يبقى دوت من اللي احنا قلناه ده. هل انا اعمل سكريننج للعيانين اللي هم تايب 1 دايابيتس ان انا اعمل لهم سكريننج للثايرويد فانكشن؟ قالوا ان اي عيان تايب 1 دايابيتس لازم اعمل له سكريننج للثايرويد فانكشن واعمل له سي بي او انتي بوديز. ولا ده في ناس كمان بتعمل للبيشنتس وبتعمل لاخواتها اللي هم سيبلينج ليه يعملوا ثايرويد بيروكسيديز انتي بوديز. لو لقوا بوزيتيفيتي ممكن العيان ده الاخوات البيشنت دوت ان هم لايبل يجي لهم بعد كده ثايرويد ديسفانكشن. طب ايه الكرايتيريا اللي بتسبورت ان انا اعمل ثايرويد ديسفانكشن ان بيشنت with type 1 diabetes؟ الثايرويد ديسفانكشن and type 1 diabetes are frequently associated، دايما بلاقيهم associated مع بعض. الكلينيكال واللابوراتوري diagnosis is easily performed، سهل ان انا اعمل clinical واللابوراتوري diagnosis. الديلي and lack of diagnosis of thyroid dysfunction can worsen the prognosis of type 1 diabetes. early treatment بالعكس لو انا عالجت بقى العيان دوت هيمبروف البروجنوزس. والكوست بنفيت فيفوربل، يعني مفيش كوست بنفيت ايه فيفوربل ان انا اعمل سكرين. يبقى ده ثايرويد ديسفانكشن والتايب 1. طب الثايرويد ديسفانكشن والتايب 2 diabetes. Thyroid dysfunction is more common in patients with type 2 diabetes than in general population. لا الريسك فاكتور لو العيان برضو عنده جايتر او لو هي فيميل وعندها مالتيباريتي يبقى ده ريسك فاكتور انها هتديفلوب ثايرويد ديسفانكشن في البيشنت with diabetes تايب 2. طيب لو type 2 diabetes وhyperthyroidism prevalence of hyperthyroidism in patients with diabetes is higher than general population برضو. clinical hypothyroidism تقريبا 4.5% of adult population with type 2 والsubclinical تقريبا 2 to 4% of type 2 diabetes. طيب hypothyroidism وتايب 2 diabetes ده اكتر ان البيشنت دول بيبقى عندهم higher برضه in diabetic patient than in general population. والsubclinical ovarian hyperthyroidism ده هو ده الموست common form of thyroid dysfunction in type 2 diabetes and metabolic syndrome. الريسك فاكتور بتاع الهايبرثايروديزم ان انا عندي برضه فيميل جندر او تي بي او بوزيتيف او ادفانسد ايج او اوبيستي او هوسبيتاليزيشن. ولا العيانين دول اللي هم ديفلوب هايبوثايروديزم تايب 2 دايابيتس عندهم increased risk of diabetic microvascular complications. ايه بقى الميتابوليك تشينجز اللي بتحصل والجلايسيميك كنترول ان بيشنت with thyroid dysfunction and diabetes mellitus؟ لو عيان عنده تايب 2 دايابيتس او عنده هايبرثايرويد وعنده هايبرثايروديزم بيحصل ميتابوليك تشينج. ايه هي بقى الميتابوليك تشينج؟ لما يبقى فيه زياده في الفود انديك، increase في الجلوكوز absorption, increase the post absorptive plasma glycemia, increase the hepatic gluconeogenesis, increase the plasma insulin and proinsulin, increase the serum cholesterol with triglycerides. يبقى عندي hepatic insulin resistance, glucose utilization in muscle and adipose tissue, glucose intolerance, lipolysis and free fatty acid, body fat, lactate production, and apoptosis of insulin production. طب ده هيأفكت الجلايسيميا ازاي اللي تحت الكنترول؟ ان انا هيبقى عندي دايما البيشنت ده عنده increase في الجلايسيميا، increase في الانسولين كليرنس، وهيبقى عندي ميتابوليك كنترول بتاعي. لو البيشنت ده دخل في دايابيتيك كيتو اسيدوز هيبقى شويه difficult، وفي العيانين دول في الاخر هيبقى عندهم انسولين ريكوايرمنت دايابيتيك بيشنت. يبقى لو انا عندي بيشنت تايب 2 دايابيتس وعنده هايبرثايروديزم انا محتاج ان انا ازود له الانسولين ريكوايرمنتس بتاعته. الهايبوثايروديزم العكس، هيبقى عندي decrease الميتابوليك changes، هيبقى عندي decrease the absorption of glucose, decrease the hepatic glucose uptake, decrease the post-absorptive glycemia, decrease the hepatic gluconeogenesis, decrease the normal or plasma insulin level with increased glucose stimulated insulin secretion, increase the glucose transport and decrease the peripheral glucose disposal, peripheral glucose utilization, peripheral insulin clearance, renal insulin clearance هيقل. طيب ده هيأفكت ازاي على الجلايسيميك كنترول بتاعي؟ ان انا
محتاجه ان انا اقلل الاكسوجينوس انسولين ريكويرمنت دايابيتيك بيشنت عشان البيشنت دول لايبل ان هم يجي لهم هايبوجلايسيميك اتاكس، واقلل الانسولين دوز ان دايابيتيك بيشنت وازود الانسولين دوز افتر ريبليسمنت. يعني لو عندي عيان تايب 2 دايابيتس وديفلوب هايبوثايرودزم فالعيان ده ممكن لايبل ان هو يخش في هايبوجلايسيميا، فانا لو هو اصلا ماشي على انسولين انا محتاجه ان انا انزل له الريكوايرمنتس بتاعته من الانسولين. ولو بدات ان انا اتريت البيشنت ده واديله ثايروكسين انا محتاجه ان انا ادجست تاني الانسولين، لان غالبا هيبقى محتاج ان انا ازود الانسولين دوز لو هو بدا العيان ده ياخد ثايروكسين. طيب ازاي اعمل diagnosis of thyroid dysfunction in patients with diabetes؟ طبعا it's essential to diagnose thyroid dysfunction in patients with diabetes. However, this diagnosis can be difficult because diabetes mellitus can affect the evaluation of a concomitant thyroid dysfunction. ازاي؟ قالوا ان clinical diagnosis لو في عندي symptoms ممكن تبقى ماسكت بالsymptoms بتاعت الدايابيتس، يبقى في الدايابيتس decrease the T4 to T3 conversion, especially in poor controlled. Diabetes includes alteration of hypothalamic pituitary thyroid axis with reduced level of TRH and TSH. Low T3 syndrome in diabetic ketoacidosis برضه بيبقى فيه decreased conversion من T4 ل T3، بيبقى فيه reverse T3 في diabetic ketoacidosis. Potential interference of thyroid hormone binding inhibitor on T3 production. Effective oral hypoglycemic agents on serum TSH level. في certain hypoglycemic drugs ممكن تأفكت ال TSH level بتاعي. فدي ممكن الفاكتورز دي تليمت ان انا اشخص thyroid dysfunction in patients with diabetes mellitus. طيب هل في benefits و limits of a screening program in patients with type 2 diabetes زي type 1؟ احنا قلنا type 1 المفروض ان انا اعمل كل البيشنتس اللي عندهم type 1 اعمل لهم thyroid dysfunction. هل كل البيشنتس اللي عندهم type 2 diabetes المفروض اعمل لهم thyroid dysfunction؟ في benefits وفي limits. البنفيتس ان او يعني ان asymptomatic thyroid dysfunction is frequently observed in patients with type 2 diabetes، فمحتاج ان انا اعمل undetected thyroid orders can compromise the metabolic control and amplify the risk of cardiovascular events. The screening of thyroid dysfunction could prevent the high cardiovascular complication of type 2 diabetes. انا لو سبته هيحصل cardiovascular events، بس لو اديته treatment انا هحسن cardiovascular complications of type 2 diabetes. The diagnosis of thyroid dysfunction in patients with type 2 is difficult قلناها ليه because some oral anti-diabetic patient can interfere with the evaluation of serum TSH. Mild subclinical thyroid can progress at a low rate, suggesting a low long-term screening program. يعني عايز مش نخش في subclinical state محتاج شوية وقت، فأنا محتاج إن أنا أعمله screening كتير كل وقت أو كل مرة. The use of age-specific TSH range should be considered to avoid the misdiagnosis of hypothyroidism in elderly patients. لو المفروض إن أنا أعمل عندي TSH range حسب الage. لو elderly patients المفروض يبقى عندي ال reference range بتاعي. There are insufficient data to assess the specific tests for screening TSH alone أو TSH ولا TPO و TSH and FT4. The exact interval of periodic screening and the cost-benefit ratio مش عارفين برضه في insufficient data تقول لي إن أنا favorable إن أنا أعمل TSH ولا لا. طيب إزاي هتريت الثيرويد dysfunction in patient with thyroid with diabetes mellitus؟ لو عندي hyperthyroidism التشويس اوف تريتمنت بتاع الهايبوثايروديزم بتاعي مش هنخش فيه قوي، بس ده بيعتمد على الاتيولوجي والسيفيرتي اوف hyperthyroidism، الايج اوف ذا بيشنت، associated comorbidities، السايز اوف ذا جويتر، البيشنتس بريفيرنس هو هيبريفير ايه، والتريتمنت تقريبا بيبقى في 3 تشويسز اللي هم الانتي ثايرويد دراجز والراديو اكتيف ايودين والسيرجري، وكل حاله ليها التريتمنت بتاعها. بس اللي يهمني في العيانين اللي هم الهايبرثايروديزم ان انا لو اديت العيان دوت انتي ثايرويد ده مش بيأفكت جلايسيميك كنترول، فما فيش انا خوف ان انا بدي انتي ثايرويد دراجز انها هيأفكت جلايسيميك كنترول. ابارت من العيان ده ممكن بعد كده يجي له ياتروجينيك هايبوثايروديزم بالانتي ثايرويد دراجز اللي انا بديها. لو العيان ده بقى دخل في جريفز اوف ذا ميرسي وانا اديته كورتيكوستيرويدز فده ممكن شويه يعمل لي امبير الجلايسيميا بتاعتي، او ان انا مش عارفه اعمل او اندوس يعني دايابيتس. طيب The treatment of hyperthyroidism زي ما قلنا ان adjustment of insulin treatment should be considered in patients with diabetes after the occurrence of hyperthyroidism. غالبا العيانين دول بيبقوا محتاجين شويه نزود الانسولين requirements بتاعها، واري ايفالويت بعد ما ابدا التريتمنت اري ايفالويت الهايبرجليسيميا بتاعته بعد ما الثيرويد فانكشن بتاعته بقت كنترول. يبقى the evaluation of thyroid function should be performed. وان انا لو العيان ده دخل في كيتو اسيدوز وفي clinical symptoms وساينز raising ان العيان ده ممكن suspicious of hyperthyroidism الهرمونال بروفايل بتاعي انا should be cautiously considered because of frequent of the coexistence of a low T3 syndrome. يبقى ده الهايبرثايروديزم. الهايبوثايروديزم عادي هديله ثايروكسين مونوثيرابي، ده ريكومندد باليوروبيان ثايرويد اسوسيشن والامريكان ثايرويد اسوسيشن، والسيرم تي اس اتش ليفل بتاعي اباف 10 عشان لو عندي سب كلينيكال هايبوثايروديزم مش هنخش فيها قوي، بس يعني لو عندي تي اس اتش 10 هبدا ثايروكسين.
الانكونترول دايابيتس، لو انا الدايابيتك بيشنت ده مش كنترول، ده بيمبير الافكتفنس بتاع الثايروكسين تريتمنت الهايبوثايروديزم، بل بالعكس لو انا اديت الثايروكسين ده هينورماليز الفاستنج هايبر انسولينيا اللي عند البيشنت دوت، وهيحسن لي الانسولين سنسيتيفيتي اللي مشهوره مع الهايبوثايروديزم. Increased insulin dose may be necessary when starting treatment with thyroxine. The use of statin should be considered only after the occurrence of hypothyroidism to prevent the risk of hypomyopathy. كلنا عارفين البيشنت اللي هم عندهم hypothyroidism يبقى عندهم ديسليبيديميا، وانا غالبا بصبر على العيان ده شويه ان انا ببدا له ثايروكسين واتابع الليبيد بروفايل بتاعه. لو في عيانين بيستجيبوا وبتحسنوا، لو العيان ده ما اتحسنش ببدا له ستاتين. لو العيان بقى دوت هو عنده هايبوثايروديزم وعنده دايابيتس، انا اشوط برضو اكتر ان انا استنى عشان ما ادخلش العيان دوت ان هو يجيله ريسك او مايوباثي. طيب في بقى effective anti-diabetic medication on thyroid function. هل في anti-diabetic medication بتأثر على الثايرويد فانكشن؟ لو الميتفورمين قلنا ان هو بيعمل lowering TSH subjects in patient with high normal، يعني عندي patient TSH بتاعه اكتر من 2.5 ل 3، او البيشنت اصلا ده عنده overt او subclinical hypothyroidism دوت الTSH بتاعه لو اديته ميتفورمين الTSH بتاعه هلاقيه قل، والافكت دي ريفرسبل. لو انا وقفت من الميتفورمين هلاقي الافكت دي ريفرسبل. ازاي لقوها observed in diabetic patient with thyroid disorder also when treating thyroxine. Therefore, TSH level should be monitored after beginning metformin treatment in diabetic patient with overt and subclinical hypothyroidism. طب السلفونيلوريا، لقوا ان في عندي في الفيرست جنريشن سلفونيلوريا في كويتروجينيك اكتيفيتي وهذا incidence of hypothyroidism in patient treated with the first generation sulfonylurea compared to the patient treated with diet او insulin alone. بس من الافكت بتاعت الجلوتروجينيك افكت والامبيرمنت بتاع الهايبوثايروديزم دوت لقوا ان هو مش موجود مع السكند جنريشن اللي احنا كلنا دلوقتي بنستخدمها اللي هو الجليبينكلاميد والجلايكوزايزينيشن. يبقى there insufficient data او evidence to recommend the assessment of serum TSH and free T4 level and thyroid ultrasound in patient treated with sulfonylurea. مفيش داتا تكفي ان انا اعمل العيانين دول serum TSH وT4 وثايرويد ultrasound وهم ماشيين على sulfonylurea. الTZTs بقى بيحصل اكتيفيشن للبقره جاما ستيموليت فانكشن TSH هرمون ريسبتور اكسبريشن. ده بيعمل ريكروتمنت اند ديفرنشيشن اوربيتال فايبروبلاست اند ستيموليشن اوف اديبوجينسيس increase risk of Graves' ophthalmopathy. Therefore, البايبروتازون should be not administered to diabetic patients with Graves' ophthalmopathy. عينين هم عندهم Graves مش المفروض ان انا اديهم او ابعد عن البايبروتازون او الTZTs. الانكريتين مايماتكس في الانيمال مودلز لقوا بيبقى في اكتيفيشن للGLP-1 ريسبتور on thyroid C cells, increase the release of calcitonin, increase C cells hyperplasia adenoma, increase risk of medullary thyroid carcinoma at very high doses. الهيومنز لقوا ما فيش افكت على GLP-1 ولا في افكت على serum calcitonin. However, GLP-1 receptor agonists are not recommended in patients with a personal or family history of medullary thyroid carcinoma or type 2 multiple endocrine neoplasia. الانسولين زي ما قلناه قبل كده، احنا قلنا العيان عنده هايبوثايروديزم فغالبا العيان ده هيجي له هايبوجلايسيميا. لو اديته لو هو ماشي على الانسولين هقلل انسولين. لو اديت ثايروكسين يبقى انا محتاجه ان انا ايفالويت. لو العيان هايبرثايروديزم يبقى العيان ده محتاج ان انا ازود له الانسولين ريكوايرمنتس. لو اديته تريتمنت وبقى كنترول ايفالويت تاني الجلايسيميا بتاعته. يبقى الانسولين enhance level of free T4 and reduce level of T3, modulation of TRH and TSS secretion. Adjustment of insulin treatment should be considered in patients with diabetes after occurrence of thyroid dysfunction. So ladies and gentlemen, the take-home message in the autoimmune thyroid dysfunction occurs in 17 to 30% of adults with type 1 diabetes. Thyroid dysfunction is more common in patients with type 2 diabetes than in the general population. Patients with type 2 diabetes have a higher prevalence of subclinical hypothyroidism compared with healthy control. Subclinical hypothyroidism is associated with increased risk of diabetic microvascular complications. Thyroxine treatment may normalize fasting hyperinsulinemia and significantly improve insulin sensitivity in patients with overt and subclinical hypothyroidism and insulin resistance. Uncontrolled diabetes may impair the effectiveness of levothyroxine treatment in patients with hypothyroidism. An increased insulin dose may be necessary when starting a replacement therapy with levothyroxine in hypothyroid patients with diabetes. Pre-existing diabetes may be exacerbated by hyperthyroidism. Insulin treatment should be adjusted in patients with
with diabetes after the occurrence of hyperthyroidism. Hyperglycemia should be re-evaluated in hyperthyroid subject after the control of thyroid dysfunction. TSH level should be monitored after beginning metformin treatment, especially in hyperthyroid patients. Liraglutide is not recommended in patients with a personal or family history of medullary thyroid carcinoma or type 2 multiple endocrine neoplasia. Bioclotazone should not be administered to patients with clinically active graves of thalamus. Thank you. And we have only 5 minutes for any question from